السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم كاملين في فيديو جديد على قناه بيلوفاس فلوكس. كما وعدتكم من ورا الفيديو اللي فات، قلت لكم غندير لكم فيديو على كوريا الجنوبيه. الدوله هذه اللي كتعتبر واحد الدوله عظمى خطيره واعره اقتصاديا تقنيا سياسيا، دوله واعره كتعجبني بزاف، كنتمنى نمشي نزورها ان شاء الله. هذا الفيديو هذا جيت نهضر لكم على هذه الدوله هذه، وجيت نهضر لكم على الناس اللي باغا تمشي لهاد الدوله هذه شنو خاصها دير، والناس اللي تما شنو كتعاود على هاد الدوله هذه. المهم اول حاجه غادي نعرفوا شنو هي كوريا الجنوبيه. كوريا الجنوبيه هي واحد الدوله كتواجد في اسيا، يعني في القاره الاسيويه، عند الحدود مع كما كتعرفوا كاملين كوريا الشماليه اللي حاكم هذيك خونا اللي داير كاريا كتا، اللي طالق فيها الرعب وحاكم العالم وكتا، وفهمتوا كيخافوا منه. المهم بلا شك راكم عرفتوا هاد كوريا الجنوبيه اخوتي، واحد البلاد اللي كانت من افقر الدول في العالم ولات اغنى الدول في العالم حاليا. واحد الشعب اللي برهن على قوه، وبرهن على حب الوطن ديالو، وبرهن على يعني واحد الثقه في النفس، وبرهنوا على انهم شعب لا يقهر. علاش؟ كوريا الجنوبيه كانت محتله من طرف اليابان، احتلت اليابان ما يقارب 50 سنه، يعني تخيلوا معايا بلاد استعمرت لمده 50 عام، كي غتكون هذه البلاد؟ ومن وراء الحرب العالميه الثانيه خدات الاستقلال ديالها وما بقاتش مستعمرها اليابان، ولكن غير خدات الاستقلال ديالها طراو فيها حروب اهليه، يعني كل واحد بغى يتصارع على السلطه، كل واحد بغى يدير كما كنقولوا شغل يديه في البلاد. ولكن من بعد سنوات ديال الحرب الاهليه اللي مات فيها 5 مليون ديال البشر، قررت كوريا الجنوبيه انها تولي دوله بوحدها، وكوريا الشماليه دوله بوحدها، ولحد الساعه راهم باقيين فارقين. كوريا الجنوبيه من وراء الاستقلال ديالها كليا، من وراء ما ولات دوله بوحدها، بدات ان يعني بغات تفرض راسها في العالم، وبغات انها دير حتى هي نظام اقتصادي ديالها. فهاد الشيء اللي غادي يخلي واحد السيد غيدير واحد الانقلاب عسكري خطير، هو اللي غادي يهز الاقتصاد ديال كوريا الجنوبيه. يعني كوريا الجنوبيه قبل 90% ديال الشعب ديالها من وراء الاستقلال كانوا عايشين الفقر، وكانوا كيعيشوا بالمساعدات ديال امريكا، يعني دوله كانت فقيره، لا صناعه لا زراعه لا والو. من بعد بداو كيدخلوا الطب، بدا كيدخلوا التعليم، بدا كيدخلوا المجالات الصناعيه، بداو كيطوروا بلادهم بشويه بشويه. هذاك الرئيس اللي قلت لكم دار انقلاب كان خطير، كيبغي البلاد بزاف، واخا كان هو شويه جبروتي، كان يعني نافي الديمقراطيه في البلاد، ولكن ما كانش كينسى بلاده. يعني بلاد كان ديما كيخليها تزيد قدام، يعني كيدير كيفتح شركات، مدارس، كيفتح جامعات، يعني ما خلى ما دار البلاد. من بعد ما كوريا الجنوبيه ولات عندها شركه ديال هونداي سامسونج، ولات هي ولات يعني كوريا الجنوبيه هي ولات كتنافس الدول اقتصاديا وتقنيا. غيجي واحد الرئيس جديد، هو اللي غادي نقولوا بحال غيزيد ديك الصبغه النهائيه، غيزيد واحد اللمسه اخيره، فهو اللي غادي يحول النظام اللي كان في كوريا الجنوبيه لنظام ديمقراطي، غتولي كوريا الجنوبيه دوله ديمقراطيه 100%. من بعد هذا الشيء كامل حصلنا على الدوله هذه، او خرجت لنا الدوله هذه كامله مكموله. دونك دابا الناس اللي باغا تمشي للدوله هذه كتسول، كتقول كيفاش اللغه صعيبه، تما الحياه شحال الصالير، يعني بنادم كيطرحوا لي واحد التساؤلات والخوف. شوف اخوتي غادي نقول لكم دابا واحد الكلمه، الحياه هي مغامره، يعني غامر او غادر. لا بقى بنادم مريح في دارهم او متكي في الناموسيه ديال دارهم، ولا في السداري، ولا شوف فيه متكي وكيفكر وكيخمم وكيخاف راه ما عمره غيدير شي حاجه. الحياه كتبغي المغامره، كتبغي بنادم يغامر، يدير الخطوه الاولى، والحياه كتجاوبك بخطوه ثانيه. يعني الناس اللي عندها شي هدف في دماغها وباغا تحققه ما تبقاش تردد، اللي كيشوف ان عنده فكره صحيحه في دماغه وباغي يطبقها ينوض ويطبقها اخوتي، ورا الكمال كيجي من عند الله سبحانه. بالنسبه للناس اللي عندها تساؤلات كتقول كيفاش كيرجعوا من كوريا الجنوبيه، انا اخوتي من خلال داكشي اللي شفت في الانترنت، من خلال الفيديوهات اللي شفت، من خلال المقالات اللي قريت، من خلال الناس اللي تواصلت معاهم ساكنين في كوريا الجنوبيه، قالوا لي بان الاغلبيه كيرجعوهم من المطار. الاسباب هي ان الناس اللي كيرجعوهم مثلا كيكونوا جايبين معاهم فلوس قليله بزاف. يعني واش واحد جاي سياحه، انت جايب غرض سياحه، يعني واحد كيجي ناوي يحرق، ولكن هو كيجي داير فيلم بانه جاي سائح. فالواحد جاي داير فيلم انه جاي سائح، يعني كيمثل عليهم بانه سائح، خاص تكون فيه مواصفات ديال السائح، خاص يكون السيد جاي عنده فلوس، اول حاجه بريستيج بروتوكول كما كنقولوا. واش واحد كاين شي اغلبيه، كاين شي ناس يعني الله يكون في العوان، المغاربه بغا سمعوا هاد القضيه ديال كوريا الجنوبيه، الصاليرات فيها طالعين وكذا، صايب بنادم دغيا يجمع الشوان ديالو كنمتكي على شي صريفه، قطع طياره وطار. قالوا لي من المطار رجع منين جيتي، علاش؟
بنادم جاي سياحه، جاي مبهدل، يعني جاي ما لابسش مزيان، يعني جاي بنادم جاي ما عليش حال سائح، تفهمتوني؟ بنادم جاي ما عليش حال سائح. باش تعرفوا ان كوريا الجنوبيه العرب وسخوا الصوره ديال، يعني العرب وسخوا الصوره ديالهم تما في كوريا الجنوبيه، لان اليمنيين ناضوا تما داروا مظاهرات، مبغاوش يعطيهم اللجوء في ديك الحرب اللي كانت في اليمن، راكم عارفين. ناضوا داروا تما مظاهرات في العاصمه، وفي واحد الجزيره تمايا ناض الشعب الكوري الجنوبي تا هو دار مظاهرات بقى يطردهم من البلاد. يعني هادشي كامل خلى كوريا الجنوبيه في المطار كتفلتري بنادم، يعني كيشوفوك كيفلتريوك، كتبان لهم ماشي هو هذاك كيرجعوا لك، يعني باغيين يلقاو لك غير شي سبه صغيره باش يرجعوك، لان الشعب اصلا ولا حاقد على العرب، الشعب ديالهم ما بقاش كيحمل العرب من خلال ديك الشوهه اللي داروا. وهذا هو المشكل ديالنا الخوت العرب، فين ما مشيو كيكحلوا، يعني كما كنقولوا العرب جرب. هادشي ماشي كيدير انك عربي انك انت خايب، لا يعني، ولكن يعني كنقولوا حوته وحده كتخنس الشواري، وكل واحد راه كيبقى مستقل في الذات ديالو. بنادم راه ماشي غادي نجمعوا كل شيء في حاجه واحده. يعني الواحد الا كان سيفيليزي وغادي لشي بلاد باش يخدم ويديها في راسو، ما يدير لا مشاكل لا والو، ما كاينش اللي غيقيسو. ونعطيكم واحد الحاجه خوتي، الناس اللي متبعين اي بلاد في العالم تمشي ليها واخا تكون حارق فيها ما عندك حتى ورقه، ثق بيا نقول لك هذه وتفكرني يقول قالها بيلوفاس فلوكس، ما ديرش غير المشاكل، يعني ما تقربش للبوليس. يعني اي حاجه اللي غادي تلاقيك لديك البوليس، شفره مضاربه، نصيب تزوير، المهم اي مشكل غيديك البوليس تفاداه، والله ما يقرب لك شي واحد. عيش حتى 80 عام في النوار، ما عمر شي واحد غادي يقرب لك. هذه خذوها من عندي. اذا كما قلت لكم، بنادم خاصو يمشي يبين فيه هيئه سائح من الاخر. انت غادي باش داير فيها في زعما سائح، سير اخويا لابس مزيان، سير غادي ضاحك ناشط، فهمتي؟ بنادم يمشي تحسينه مقاده، لبسه زويونه كضرب على الشعب، فهمتي؟ نضيضرات كاميرا، ديك العباره راني غادي نضرب تصيغرات وكذا. الفلوس تكون جاي معاك فلوس، يعني الواحد اللي بغى يدخل على شي افير خصو يدخل عليها صحيح، ماشي الواحد جاي راه جاي، انت جاي مشروع حياه، هذاك الشيء تستقر في الدوله هذه. جايب معاك اخويا فلوس، جيب معاك واحد 3000 دولار، يعني 3 المليون مغربيه، غتكون يعني غادي تسد لهم بها فمو، يعني من الاول غتكون جايب معاك 3000 دولار. يعني ما بين الطياره والمصاريف ديال السفر غادي تبقى لك واحد 1500 دولار حتى 2000 دولار غادي تورى لهم في المطار. فهنا غادي يبداو انهم يقولوا ان السيد راه عليه هيئه سائح. وإلا سولوك في المطار مثلا شحال غادي تبقى، انت ما غاديش تقول لهم غنبقى 3 شهور، يعني الفيزا يعطوك في 3 شهور تبقى 3 شهور، 1500 دولار ما غاديش تكفيك 3 شهور. يعني غتقول لهم انا باغي نبقى غير واحد السيمانه وغنرجع. حاجه اخرى اللي كيأكدوا على الدراري اللي مشاو ودخلوا لكوريا الجنوبيه هي ان الواحد ما يقطعش ديريكتومون من كازا لسيول. سيول هي العاصمه ديال كوريا الجنوبيه. هذه اللي درتيها ماشي غير يرجعوك 100%، ولكن كتحكم على راسك واحد 80% حتى 85% غير يرجعوك. الخطه شنو هي انك قال لي فين هي ودنك، قال لي ها هي هذه اللي غدير لهم تما. يعني غادي تمشي ماشي مباشره لكوريا الجنوبيه، غتقطع ورقه تيكي ديال الطياره لتايلاند اولا ماليزيا. شوف انت كاين اللي رخيص غتقطع، اولا الفلبين، يعني الدوله اللي رخيصه غتمشي تقطع فيها، غادي تقطع تشوف تما الهوتيل الرخيص غادي تقطع واحد 5 ايام، يعني مينيموم 5 ايام خصك تريح في ماليزيا ولا في الفلبين ولا في تايلاند. المهم هادو راه دول بلا فيزا. عاد من تما كتقطع لكوريا الجنوبيه لسيول. علاش؟ فهما فاش كيضربوا على الباسبور ديالك كيشوفوك انك دخلتي لماليزيا ولا الفلبين ولا الدوله اللي غتمشي لها قبل، وكيشوفوك شحال ريحتي فيها 5 ايام، يعني نتايا داير جوله سياحيه كدور على بلدان اسيا. يعني هادشي كيخليك واحد الحظوظ كبيره انهم يدخلوك لكوريا الجنوبيه. وحاجه اخرى هو التوقيت اللي غادي تدخل فيه لكوريا الجنوبيه، حتى هو كيلعب واحد الدور كبير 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 باش تزيد الحظوظ ديالك انك تدخل. وهو التوقيت اللي غادي تدخل فيه لكوريا الجنوبيه. احسن وقت تدخل فيه لكوريا الجنوبيه هو الوقت ديال الليل، هما بين 8 حتى ل10. وبنادم يمشي في الصيف، ما يمشيش في الجو ملي كيكون بارد، لان فاش كيكون البرد راه السياح ما كيمشيوش لكوريا الجنوبيه، وراها مورقه، راك غادي غير تحرق، راك ما غاديش السياحه. لان كوريا الجنوبيه في البرد ما فيها ما يتشاف، كتكون درجه حراره ناقص 15 ناقص 20، يعني كيكون الثلج. احسن وقت هو في الصيف. وبنادم الطياره اللي غادي يقطع فيها تكون غتوصل بالليل، يعني ما بين 8 الليل حتى 10 الليل. فهذيك الوقيته بالضبط كيكونوا شحال من طياره، يعني كيكونوا بزاف ديال الطيارات واصلين في هذاك الوقت هذاك. يعني تخيلوا معايا شحال ديال البشر كيكون في المطار باغي يخرج، يعني كيكون واحد الصف طويل، وداك السيد اللي كيتلقى الباسبورات ما عندوش حتى الوقت يبقى يستجوبك، يعني كيسولك سؤال ولا جوج كيقول لك دوز. يعني خوتي هاد الشيء كامل اللي كنقول لكم ما تستهزئوش به. الناس اللي باغا تغرب، اللي باغا دير مستقبلها، اللي ما لاقياش راه حتى في المغرب، اللي ما عارفه المغرب ما عطاهاش، فمن وجهة نظري يعني هذا الحل هذا ما غاديش تلقاو فيه الريسك بزاف، هو كوريا الجنوبيه.
وحتى الصاليرات تما راه اقل صالير هو $1500. يعني $1500 راه صالير محترم يعيشك كوريا الجنوبيه بخير. مشكل ديال اللغه اول حاجه، اللغه الاولى الرسميه هي اللغه الكوريه الجنوبيه، واللغه الثانيه هي لونجلي، وهذا هو لافونتاج الكبير. يعني الا عندك اللغه لونجلي كتقفقف بها شويه، كتحاول تخرج بها راسك، كتهضر بها شويه، فالشعب الكوري الجنوبي كله كيتقن اللغه الانجليزيه. طوب اللي بغى بنادم يسرعها هي كان يعني الرجال اللي غيمشيو لتمايا خوتي شدوا تحاولوا تعرفوا على شي دريات في كوريا الجنوبيه. يعني الواحد يتعرف على شي دريه ولا على شي دري، يعني دير صديق ولا صديقه ديالك تمايا باش ملي تمشي تماك ما توحلش. يعني وانا نصحك نصيحه اخرى عاوتاني غنقولها لكم اخوتي، اي يا بلاد مشيتوا ليها بعدوا على العرب، بعدوا على العرب اخوتي، لان العربي ما غادي ينفعك بوالو، هو ماشي ولد ديك البلاد. اذا انت بحالك بحاله يقدر هو يكون فايتك، الا كان هو فايتك ما يبغيكش انت تفوتو، حيت نتوما بجوجكم مغربين في بلاد وحده. فهمتوني الخوت؟ هادشي النصائح اللي كنقولهم لكم اخوتي من القلب للقلب. بلاد اللي تمشي ليها بعد من العرب، ما ديرش مشاكل مع البوليس، خدم على راسك. ولا كانت عندك صناعه عاوتاني راه بيرفيكتو، يعني بيرفيكتو الصنعه تكون عندك، اي صنعه كتعرف لها. واللغه حاول تبدا تتعلم فيها قبل، وراه كما قلت لكم كوريا الجنوبيه راه اللونجلي تزطط بها تما، حيت الشعب كامل كيهضر باللونجلي. المهم اخوتي هادو هما النصائح اللي كاينين. كنتمنى نكون فدتكم في هذا الفيديو هذا وما نكونش ثقلت عليكم وكنت خفيف على قلوبكم. كما خوتي كنجيب لكم هاد الشيء هذا وكنتعاون معكم اخوتي، يعني كنحاول نصوفي خوتي ولاد البلاد. انا خوتي عرفتي راه كنموت على ولاد بلادي، الشباب الانيق الجميل، يعني الشباب اللي فيه الضوء، الشباب اللي كتلقى مهلي في راسو قاري واعي وكيقلب على راسو، ولكن البلاد ما عاطياش. هذاك هو حبيبي، هذاك الشاب، دوك الناس كنموت عليهم انايا. وعلى قبلكم اخوتي كندير الفيديوهات هادو، فالا كنتي كتشوف الفيديو هذا انت ولا انت ما تنساش تعاوني بجيم وبارطاج. يعني حاجه اخرى، احب لاخيك كما تحب لنفسك. عمر ربي سهل على شي واحد الا كان ما كيبغيش الخير لخوه ولا كنقلبوا فيه الحقد. يعني كما انت استفدتي هذا الفيديو هذا حاول تشاركه مع شي صاحبك ولا جوج صحابك عزازين عليك، صيفط لهم هذا الفيديو ولا بارطاجيه عندك في الفيسبوك ولا في الانستغرام ولا فين ما حبيتي. فهكا غادي تكون عاونتي صاحبك وعاونتيني انايا باش نطلع لاشين وباش نطلعوا الفيديو. المهم اخوتي هادشي اللي كاين، يعني دير الخير تلقى الخير. ما تنساوش اخوتي جيم بارطاج. تلاقاو فيديو جديد قريب ان شاء الله في القريب العاجل. عاوتاني الموضوع زوين، موضوع شيق، تهلاو ليا في راسكم، كنبغيكم بزاف. باي باي اخوتي.